From University. مرحبا بكم في From University، البرنامج اللي يعمل جولة في الجامعات التونسية ويحكي مع ليزيتيديون الطلبة التوانسة. وفرحان برشا اللي أنا موجود اليوم في الIHE في تونس، وبحذايا الوجوه النيرة نتاع الIHE. نبدأ بسيرين بحذايا على يساري. مرحبا بك سيرين. عسلامة، مرحبا بك. أهلا وسهلا. دونك سيرين تقرأ في أنا مستوى بالضبط؟ جو سوي ان تخوازيام اني ماركتينغ. داكور. وائل بحذا سيرين. مرحبا بك وائل. مرحبا بك يعيشك. أنا étudiant en deuxième année master en marketing digital. مرحبا وائل. سارة. اهلا وسهلا. Je suis en deuxième année de droit public francophone. مرحبا. ومسك الختام خلينا نقولوا فراس. اهلا وسهلا بك. étudiant en deuxième année informatique appliquée à la gestion. دونك هذوما الرباعي اللي باش يرافقونا في اغلب الفترات نتاع فروم يونيفرسيتي لليوم. فرحان برشا اللي انا معكم وليد برحومه. تحيه لندى منصور اللي كانت معنا في الزوز حصص الاولانيين من فروم يونيفرسيتي. شكرا ندى اللي شاركت في هالمشروع هذايا. كما تعرفوا فروم يونيفرسيتي الكلمه للي جون، الكلمه لليزيتيديون. قبل هذا نحب نتعرف شويه على الانستيتيو اللي احنا موجودين فيه، IHE تونس. داير IHE ولا IHET؟ هي نورمالمون IHE اما تي تزادت على خاطر سي تونس. تزادت زياده على خاطر تونس. احنا باش نزيدوا نتعرفوا اكثر على البلاصه اللي احنا موجودين فيها هنا في بلاس باستور في تونس مع وائل توت سويت يعرف لنا بالIHE. دونك مرحبا بكم مرة أخرى. اليوم انتم جيتوا بحذانا، دونك مرحبا. لو جروب IHE هو تأسس عام 1998، دونك ما يقارب 21 سنة من خبرة في ميدان التعليم، متخصص في تدريس إدارة الأعمال بكل اختصاصاتها. نرجعوا شوية آخر نحكيو على لي ديبلوم. لو جروب IHE هو موجود سور ليشيل ناسيونال كيما سور ليشيل انترناسيونال. كي نقول على ليشيل ناسيونال نقول في الكرم موجودة في تونس وين انتم بحذانا توا، موجود في سوسة زادة. كي نقول على ليشيل انترناسيونال موجود في باريس، في فرنسا، في أبيجان، في كوت ديفوار، سينيغال، داكار. دونك موجود زاد لو جروب IHE مش كان البرا بالحضور نتاعو، لكن موجود اترافير لي بارتنير نتاعو. من اهمهم جو سيت جامعه ليون، جامعه بوردو. دي ريلاسيون الحقيقه بارتنريا يدوم عنده اكثر من 15 سنه. دونك نلاحظوا اللي فما برشا ثقه موجوده من الشرطين. ريلاسيون واقفه اساسا على التبادل اون تو جونر، تبادل برامج، تبادل اساتذه، استشارات، تبادل الطلبه. هذا من شيره اخرى زاد لو جروب IHE يخدم ياسر على لا بيرسون، على خاطر اليوم نعرفوا اللي لو ديبلوم الحقيقه غير كافي اليوم في الحياه العمليه. دونك فما لو كوتي سوفت سكيلز اتسيتيرا، المهارات اكزاكتومون اللي تخدم عليهم الIHE. وهذا كيفاش اترافير لي كونفيرونس اللي يصيروا ديما، اترافير لي فيزيت بيداغوجيك باش هكاك، خاطر سي نيسيسير الحقيقه انا نعرفوا كومون سا سباس دو لانتيريور اليوم. زاده لي زاكتيفيتي اسوسياتيف اللي موجودين افيك عندنا 3 كلوب تونيفيزيون، كلوب ماسير وكلوب راديو. دونك فوالا سي سا لو جروب IHE. يعطيك الصحة وائل. أنا شخصيا كانت لي فرصة كوني زرت IHE في أبيجان وفي دكار، وبصراحة حاجة تفرح برشا كونه جامعات تونسية موجودين خارج الحدود. فما زاد أكيد في الطلبة اللي يقراوا هنا في IHE جنسيات زاد مختلفة غير التونسية، وهذا زاد حاجة تفرحنا برشا ونرحبوا بهم. إذا كان تفرجوا فينا في الفيديو في لاباج فروم يونيفرسيتي ولا لاباج اكسبريس FM تشوفوا شوية الأمبيونس هنا، بيان كو قاعدين يقراوا لي زيتيديون، مي شوية خرا يخرجوا في البوز وتشوفوا الجو، جو شبابي، جو معناها طلابي خاص. باش نحكيو تو سويت في ايكو نيوز. كل جمعه نحكيو على اون اكtualité ونخليكم انتم تعلقوا لي زيتيديون. دونك الجمعه هذيا في ايكو نيوز باش نحكيو على الثقافه وصناعه الثقافه. تو سويت ايكو نيوز. From University. دونك نحكيو على الثقافة. الجمعة اللي فاتت كان مهرجان كبير في تونس اللي هو أيام قرطاج السينمائية. أيام قرطاج السينمائية حدث ثقافي في تونس. من خلاله هو حبيت نطرح عليكم التساؤل: هل تشوفوا كون الثقافة تنجم تكون محرك للاقتصاد في تونس كما في برشا دول في العالم، كما في فرنسا اللي الثقافة تحقق في نسب هامة في الPIB؟ مش كان معناها السينما والمسرح ودور النشر وغيره من الصناعات المبنية على الثقافة. في تقديركم انتم هل أن الثقافة اليوم تنجم تكون محرك للاقتصاد؟ شكون يحب يبدأ؟ نبدأ مع وائل.
داكورد دونك لي زيفينمون كولتوريل هذوما كيما انت عطيت ليكزامبل نتاع فرنسا هما هامين وهامين جدا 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 خاصه على الصعيد الاقتصادي. اليوم كي نحكيو على جي سي سي والامباكت نتاعو ديجا خلينا نقولوا الامباكت سور لو كور تيرم. اليوم كي يجيك جي سي سي ماهوش باش يجيك وحده، باش يستحق دي زافيشاج، باش يعمل بوبليسيتي، باش يخدم برشا عباد. دونك اليوم نحكيو على كي يصير عندنا ان ايفينمون كولتوريل في اللومبلور نتاع جي سي سي، راه مش اي ايفينمون كولتوريل، على خاطر فما دي ايفينمون كولتوريل موجودين في داخل الولايات الحقيقه ما يكونش عندهم امباكت كبير ياسر. اما نحكيو هنايا دونك يتحرك الاقتصاد، فما برشا خدمه تدور. وزاد المهم وهو الاهم اللي هو الامباكت نتاع لي زيفينمون هذوما هو ليماج على باس. ليماج اللي هي تخليك تسوق انت تصويره باهيه للبلاد هذيا، رانا اون سيكوريتي، رانا اون بون سونتي، رانا عندنا بليزيور ناسيوناليتي هنايا ورانا نضيفوا في العباد. دونك عندك ليماج وعندك تخدم، وبيان سور كي نقولوا ايماج نقولوا توريزم ونقولوا حاجات الون تيرم بيان سور. وائل يحكي على دي زيفينمون كبار في تونس العاصمه، تتصوروا اللي فما كان تونس العاصمه تنجم تستقبل معناها دي زيفينمون كبار ويكونوا يجيبوا يخدموا ناس ويخلقوا حركيه. فما زاد عندنا في الجهات برشا مناطق اللي تنجم تستقبل الاف والاف الزوار في اطار ديزاكتيفيتي كولتوريل. عندنا ليكزامبل نتاع لي دون الكترونيك اللي مثلا بيانتو في توزر اللي هو غاب علينا عنده توا 3 سنين يظهر لي ورجع بور نوفيل اديسيون السنه. دونك هذايا يتحسب كايفينمون كولتوريل وباش يكون كيف كيف باش يلم برشا عباد. وتوزر بيان سور عندها الشارم سبيسيال نتاعها. ما نعرفش هنا في الطاوله شكون مشى للجي سي سي، شكون مشى شاف فيلم في الجي سي سي؟ فراس. انا ما نكذبش عليك مشيت عمناو للجي سي سي، تعديت لي مش نقول لك اكسبيريونس باهيه، تعديت لي اكسبيريونس خايبه مالوغوزمون. معناتها تعديت بغوتار، تعديت التيكيات ما حبش نقول لك لا التيكي هذايا راهي دونك مشاكل تاع تنظيم. فوالا مشاكل نتاع تنظيم، على هذاك يمكن بخلت باش نعاود نمشي السنه. هي اول مره عمناو تمشي للجي سي سي، اول مره نطمنك اللي راهو المشاكل هذيا مستانسين بهم في الجي سي سي، ويمكن هذاك لو شغب تاع الجي سي سي. اي فوالا مي بون ودلا من المشاكل التنظيميه فما اون امبيونس سبيسيال زاد وقت الجي سي سي. شو هو انا نرى هو حكي على معناتها لامبا ديريكت اللي نجم يعملوا الجي سي سي على البلاد ولا على العباد ولا على الايكونومي، حتى انديريكتومون عبد كيمشي يتفرج في الجي سي سي ولا في يحضر في اي ايفينمون كولتوريل، هو البيرسوناليتي نتاعو تبدل كي يشوف قداش فما ديفيرسيتي في لي زيفينمون ذوما. دونك حتى من بعد كي يطبق على حياته كل سواء في الخدمه نتاعو ولا على عائلته معناتها يولي اوبن اكثر ولا يولي يحب اكثر الديفيرسيتي والكولتور والحاجه هذيك. دونك انديريكتومون ينجم يصير امباكت على العبد زاد. ساره عندك ما تقول؟ انا عمني زيد مشيت شفت معناها دي فيلم il y avait vraiment une mal organisation, il y avait pas des sous-titrages معناها جملة, il y avait pas des problèmes de son et tout. Mais cette année genre كيما قلت انت معناها فما il y a eu un changement radical. Genre à chaque fois يزيدوا يتعلموا, même les gens qui travaillent في cité de culture كل عام يزيدوا يتحسنوا parce que ce n'est par exemple il y a un tome تاع des courts-métrages برشا. أول عام يقبلوا des courts-métrages هكاكا. Par exemple فما un court-métrage اسمه déjà True Story نتاع je crois Émile Larniche, voilà. Et il a eu un tanideur, donc ça c'est bien parce que cité de culture حالة برشا فيق برشا شباب. Donc عندهم impact كما قال زيداوي au niveau de l'image اللي يعطيوها على تونس, au niveau à la chaîne internationale bien sûr. Ça attire معناها les visiteurs ou les touristes pour visiter un tel pays. باش يحسوا les femmes à sécurité, femmes à des activités culturelles. C'est un pays qui évolue déjà à travers les élections les تعدينا بهم législatives et présidentielles. On a montré à tout le monde que عندنا image جديدة في تونس. C'est un pays qui est en cours de développement. Genre, c'est vraiment un exemple de démocratie parfaite. Non, voilà. أنا باش نختم بأناكس يمكن اللي ما حكيناش فيه, اللي هو فما تظاهرات ثقافية اللي هي عندها بعد تجاري, وداير فما بلدان اللي نجم نقولوا قاعدين يمشيوا ويختصوا في البعد التجاري, بمعنى المهرجان تلقاه ما عادش يعكس بوتيتر الواقع نتاع البلاصة هذيك. من هنا نجموا مثلا نحكيو على لو ماراكش دو ريغ ولا موازين ولا غيره, اللي اليوم ما عادش تحسهم مهرجانات مغربيه, وانما ولاو مهرجانات تجاريه الهدف منها كانوا يجيبوا العباد من العالم اجمع. هل انتم وتوا سيرين اللي قاعده تطبطب على الميكرو باش نحكي معاها وزادت تطبطب باش تتاكد الميكرو يمشي, ناكد لك لو يمشي يمشي الميكرو يمشي. دونك في تقديرك هل انه في تونس
انت تشوف كونه خير كان نمشيو في البعد التجاري والا نقعدوا في البعد نتاع مثلا كان مهرجان سينمائي يكون سينما دوتور، اذا كان مهرجان نتاع موسيقى يكون محلي، والمحلي هو اللي يمشي بيك للعالميه. شنو تشوف سيرين؟ انا من رايي انه من المحلي نمشي ولا شيء الانترناسيونال، خاطر on va représenter notre pays que ce soit sur le territoire national et juste après يمشي le territoire international. اما من رايي زاد انه نجموا on fait la combinaison des deux. pourquoi pas un Marrakech de rire في تونس مثلا واللي تنجم العباد تجيه من العالم اجمع، يكون توزر دو رير مثلا، ولا توزر دو رير باغ اكزومبل، ولا مهديه دو رير، جو دي نيمبورت كوا، ولا مستير دو رير، ولا القصرين دو رير. زاد ما نقعدوش كان على الساحل، ندخلوا شويه لوسط الجمهوريه. في تونس العاصمه خاطر عندنا برشا وليات معناها مزيانين واللي لازمهم يتشافوا. Donc ce genre de festival il va jouer un rôle très important في التوريزم نتاع البلدان هذوكم اللي احنا قاعدين نعيشوا فيهم. D'un autre côté, en plus ça va augmenter le niveau du tourisme في تونس اللي هو ça peut aider énormément sur l'échelle économique. Et voilà. En fait انت حكيت على لي ريشيس اللي عندنا في الجهات الكل، عندنا برشا ثروات، عندنا برشا دي ريشيس في البلاد هذيا. اما في تقديري انا الخاص وهذايا على مسؤوليتي، لا ريشيس اللي احنا نفتخروا بها اكثر هي انتوما لي ريسورس هيومان، لي ريشيس نتاع البلاد هذيا هي الوليدات والبنيات اللي ينوروا لنا وجوهنا في كل مره الا ونحكيوا معاهم. يعطيكم الصحه، الحوار كان ممتع برشا، وباش نقعدوا في لي ريشيس اون فيت، باش نقعدوا مع الموارد البشريه في البلاد هذيا. عندنا برشا كفاءات، لكن مش بالضروره هالكفاءات هذيا تكون سيرتيفيي. باش نحكيو على لا سيرتيفيكاسيون دي كومبيتونس في تونس. تو سويت في البلوك الاولاني نذكركم اللي احنا موجودين في الي اش او في تونس العاصمه بلاس باستور، واللي دايرين بنا فراس، ساره، وائل وسيرين. مواصلين معكم. تحيه لهشام في الاخراج، محمود اللي رافقنا في الاخراج الديجيتال. تنجموا تتابعونا بالفيديو يا اما في لاباج فروم يونيفرسيتي والا على اكسبريس اف ام. From University. واصلين معكم في From University هوني من لي اش او دو تونس في بلاس باستور في تونس العاصمه، ومازالوا بحذايا الوجوه النايره اللي بدينا معاهم قبيله شويه. دونك نعاود نرحب بسيرين، وائل، وساره وفراس. جا بحذانا زاد سي هشام نواعري اللي هو استاذ في العالميه، هو زاد اللي بالليزاكريديتاسيون اي لا سيرتيفيكاسيون في الي اش او. سي هشام مرحبا بك. بيك يا عيسى. اون فيت معاك ومع لي زيتيديون اللي حاضرين معنا من اللي بدات الحلقه، باش نحكيو على اهميه لي سيرتيفيكاسيون. اليوم نحكيو برشا على لي سيرتيفيكاسيون، داير يمكن حتى اكثر شويه من لي ديبلوم، وديما يصير خلط ما بين ديبلوم وسيرتيفيكاسيون. هاد الساعه قبل كل شيء نفرقوا شنو الفرق ما بين سيرتيفيكاسيون وديبلوم. Absolument. Donc d'abord je tiens à remercier Express FM pour cette initiative qui a permis aux étudiants de pouvoir s'exprimer librement. Merci. Donc pour ce qui est des certifications, si on va se focaliser sur la différence entre les diplômes et les certificats. Évidemment, un diplôme, c'est un diplôme qui va être délivré une fois que le cursus de l'étudiant est arrivé à terme. Par contre, si on va parler des certifications, c'est un plus qui va être donné et c'est une spécialisation dans le domaine, bien sûr, soit IT, soit gestion, soit finance, soit comptabilité. Et là, ça va permettre à l'étudiant d'avoir un plus et de pouvoir, bien évidemment, s'imposer dans la vie professionnelle. بمعنى أنا عندي دبلوم في اختصاص معين، هل أنه السيرتيفيكاسيون تكون في نفس الاختصاص وإلا نجم نعمل سيرتيفيكاسيون في حاجة مختلفة تماما على اللي أنا قريته؟ Ce qu'on conseille généralement, c'est que l'étudiant doit se spécialiser dans son domaine. Mais ceci dit, il peut bien sûr, s'il désire aller sur une autre certification ou aller sur un autre domaine, il n'y a aucun souci à le faire. Juste pour expliquer une chose aussi, c'est que l'IHE étant consciente de l'importance et l'impact des certifications au niveau dans la vie professionnelle,
Donc ce qu'on a fait, on a été sur des partenariats avec des grandes entreprises, comme bien sûr ce sont des exemples, ou bien en passant par Cisco Systems, en passant par Microsoft, en passant par Pearson View, qui est un centre d'examen de certification qui est offert pour nos étudiants qui veulent passer toute certification, quelle qu'elle soit. Et donc là, c'est justement pour chercher à donner une valeur au niveau de nos étudiants dans la vie professionnelle, et leur donner un plus lorsqu'ils vont postuler pour des postes au niveau entreprise. بالطبيعه باش نحكيو في الموضوع مع فراس، مع ساره، مع سيرين ووائل، وحكينا شويه قبيليك في الاوف، ويظهر لي ماناش متفقين، معناها يظهر لي 2 ضد 2. هات نبدا بك انت سيرين. دونك بالنسبه لك انت l'importance des certificats les compétences في تونس، هل انه اليوم avec des certificats عندك اكثر امل كونك تلقى خدمه وتنجح في الخدمه اللي تخدم فيها في تقديرك انت؟ في تقديري انا اي، على خاطر à mon avis genre les certificats elles jouent de nos jours un rôle très important في السي في، خاطر معناتها حسب ما سالت وتقال لي انه راهو كي تجي ان طونك امبلويي باش تقدم السي في نتاعك لازم ابار الدبلوم تبدا عندك جور دي فورماسيون اي دي سيرتيفيكا، خاطر هذاك سا فا ابورتي ان بلوس انورم للسي في نتاعك انت. ان بلوس disons que ça va معناتها باش يخليك تتفرق على عبد من عبد اخر، genre ça va te rapporter plus de valeur. ومن رايي انا على قد ما تعمل دي سيرتيفيكا على قد ما سي ميو. انا يظهر لي نشوف في فراس كانه ماهوش موافقك 100%. انا سي فري معناتها لي سيرتيفيكاسيون لازمين باش يكون عندك ان افونتاج معناتها كونتر العباد الاخرين اللي عندهم بوتيتر نفس الدبلوم نتاعك كي باش تدبر خدمه. اما لهنا سا ديبون انت والكريديبيليتي نتاع السيرتيفيكا اللي باش تاخوها، معناتها منين باش تاخوها. باغ اكزومبل كان ناخذ انا سيرتيفيكا من عند اكس اللي هو معروف في الدومين هذاك، لي سيرتيفيكا نتاعو معناتها كريديبل وباهين، اي باش يكون عندي افونتاج. اما كان ناخذ سيرتيفيكاسيون من عند باغ اكزومبل بلاصه حد ما هو سامع بها ولا عندها ايماج دو مارك نيجاتيف، بالعكس باش تزيد تطيح لي في النيفو نتاعو في لي شانس اللي انا باش ناخذ لومباش هذاك معناتها. دونك سي ريلاتيف على منين باش تاخذ السيرتيفيكا نتاعك وشنو هو السيرتيفيكا بالضبط. ساره Je suis tout à fait d'accord مع فراس كما قال. صحيح لي سيرتيفيكاسيون كما قالوا زيد وائل وسيرين قالوا لي سا مي اون فالور السي في نتاعك، سا لاميليور اوسي، زيد سا ايد ا اتيري سورتو لاتونسيون دو ريكروتور اللي باش يخبك parmi les étudiants اللي يقول لك علاش. Mais je trouve d'une autre partie, pas forcément. Ça ne reflète pas vraiment le niveau parce que tu peux l'acheter. Il y a des gens qui achètent même des certificats, ça existe, il ne faut pas le nier. مش كان في تونس partout genre. Donc وزيدا نحب نقول اللي c'est tout d'abord زيدا هي expérience ليك كعبد. Mais ça ne reflète pas mon niveau. Et là, je peux avoir bac chez des certificats, mais ça ne veut pas dire que je peux maîtriser le domaine. Il y a un certificat X ou Y. Donc ça diffère de certificat à la source. Ou ça diffère de l'expérience. Tu peux avoir un certificat, tu peux passer un stage d'1 mois. Oui, j'ai passé par cette expérience, j'ai passé un stage, mais ça ne m'a rien ajouté. Genre, j'ai un certificat, mais... نسمع وائل وباش نرجع لسي هشام نواري باش يعطينا رايه. لكن وائل ساره تقول لك نجم يكون عندي سيرتيفيكا يا اما شاريه بالفلوس من غير ما عندي لي كومبيتونس كي فون افيك، والا جوست خذيت لو سيرتيفيكا مي اونكور اون فوا المهارات اللي من المفروض نكون خذيتهم مع السيرتيفيكا هذوكم ماهوش موجودين. انا موافق سيرين اكثر. الحاله انك انت تمشي تشري دي سيرتيفيكاسيون هذه حاجه موجوده اوكي، اما انا ما نحبش نحكي عليها برشا على خاطر موجوده في كل شيء، موجوده في لي ديبلوم، لي سيرتيفيكاسيون، لي فورماسيون، كل شيء. دونك انا ما نحبش نحكي على الحاله هذه، انا نحب نحكي على انك انت عبد عندك دي سيرتيفيكاسيون وتعديت عملت اون فورماسيون اكسيليري جو سي با كوا. دونك سي دو سافوار، ولو سافوار ديما مرحبا به، على خاطر انك يكون عندك بلوس دو سافوار معناها انه البروفيل نتاعك بلو كومبلي، دونك تو as tendance à avoir plus de chance انك تكون ريكروتي. من بعديك انك تكون سورس منين خديت السيرتيفيكاسيون اوكي سي تري امبورطون اوكي، اما انا ريت نحب نحكي على السيرتيفيكاسيون سور لو بلان بيرسونيل، معناها اني انا نعمل الفورماسيون هذيا نوصل فيها بالكدا ناخذ ان سيرتيفيكا حتى بيني انا البروفيل نتاعي قلت لك بلو كومبلي. دونك انت تحب ترضي روحك
تحب ترضي روحك انت قبل كل شيء. Exactement, un profil plus complet, déjà ça donne confiance. معناها اني انا نكون اليوم عندي بلوس دو سيرتيفيكا، عندي دي ديبلوم، عامل دي فورماسيون، عامل دي ستاج، دونك ديجا انا عندي بلوس دو كونفيونس كي باش نقعد غدوه قدام ان ريكروتور عندي ما نحكي اكثر، جو بو ديباتر افيك لوي، دونك سي تري امبورطون اي سي نيسيسير بور موا. نرجع لك بعد شويه فراس، خاطر باش ناخذ راي سي هشام نواري اللي هو استاذ في العالميه وهو اللي مكلف بالزاكريديتاسيون لا سيرتيفيكاسيون في الاي اش او. اليوم بوغ ان ريكروتور سي هشام، وقت اللي يجيك ان بروفيل سيرتيفيي وان بروفيل جوست ديبلومي، هل انه هذا عنده امباكت عليك؟ Évidemment, parce que statistiquement, on est arrivé à prouver que toute personne qui est certifiée a plus d'avantages d'être recrutée que quelqu'un qui n'est pas certifié. C'est par des statistiques qui sont démontrées, et par les sponsors ou par les organismes certificateurs. Ceci dit, pour revenir un tout petit peu sur ce qui a été dit par rapport à la crédibilité. Alors, il faut dire que, bon, je prends le cas de l'IHET. On fait des formations, mais c'est-à-dire les certificats qui vont être délivrés, alors on est en même temps partenaire avec un organisme à l'échelle internationale qui n'est autre que Pearson VUE. Et donc là, on est censé, dans le centre, avoir un enregistrement vidéo pour toutes les personnes qui vont passer l'examen. Les examens ne sont pas délivrés par l'IHET. Nous, on fait des formations, par exemple, et par la suite, c'est l'organisme qui va, en ligne, va activer l'examen. Il est surveillé, il est enregistré, il n'a pas le droit d'avoir avec lui aucun document. Il ne peut pas tricher. Absolument, effectivement. Et là, c'est pour assurer la crédibilité. Et on est censé, quand la vidéo, par exemple, si on est demandé à présenter la vidéo pour l'organisme, on doit le faire. Donc là, c'est très important. Et parce que je sais ce que je dis, moi je suis administrateur sur le centre et j'ai ma petite idée dessus. Déjà que quand quelqu'un se présente, il n'a pas à avoir avec lui aucun document. Même les stylos, même le papier qui est délivré, c'est par le centre. Il n'a à avoir avec lui aucun document. Et là, c'est très important. Donc là, pour assurer une certaine crédibilité. Et parfois, en parlant de ce partenariat, même cet organisme-là, il a tendance à vérifier, à surveiller, en envoyant parfois des candidats à passer l'examen pour voir la crédibilité de ce centre-là. Donc c'est très important pour les certificats qui vont être délivrés. From University. From EHE موجودين في الEHE تونس ونواصلوا معكم في From University. مازالوا لي زيتيديون حاضرين معنا، سيرين، وائل، ساره وفراس. حاضره معنا كذلك مدام سلمى بن سعيدان اللي هي ريسبونسابل ديبارتمون جيستيون اي ريسبونسابل دو لا في استوديونتين. كان لخصوها لاهيه باللي كلوب اللي موجودين هنا في الEHE. وداير من بعد باش نحكيو على لا سمان دو لونتربرونيا اللي هو موضوعنا لونتربرونيا في الفتره القادمه. باش يجيب حدانا سي معز جودي نحكيو على الكلمه السحريه اللي نحكيو عليها. عندنا 10 سنين في تونس، احنا وين بالضبط، وناخذوا راي لي زيتيديون اللي حاضرين معنا شنو نظرتهم للونتربرونيا في تونس. قبل هذايا باش نحكيو ريكروتمون، باش نحكيو على بوتيتر شنو هو اللي يخلي ان ريكروتور ياخذ ان بروفيل على حساب ان اوتر بروفيل. قبل ما نعمل دوره ان تور دو تابل كالعاده باش نسمع راي لي زيتيديون تاع الEHE. جاسر عيد خرج سالهم نفس السؤال، نسمعوا الاجابات في فوكس بوب. Vox Pop. Tout d'abord, ça va dépendre des compétences. Et le même CV, le même niveau, mais pas les mêmes compétences. La communication, c'est important. C'est la matière grise même du cerveau. Si tu ne sais pas communiquer, non, ça ne va pas. La communication, c'est la base. Donc l'avantage je suis très actif في les clubs. خاطر حاجه la vie associative ياسر importante. معناتها لو فات اللي انت تكون تهبط sur terrain وتقعد تحكي وتشوف des entreprises تمشي سبونسورينغ تعمل كل شيء. معناتها هذايا سي ان بلوس اللي عباد اخرين ينجم معناتها تزيدوا في الشركه نتاعك، اما يقعد لك حاشم ما يزيدك حتى بلوس، يقعد ابين ينجم يحكي كلمتين على بعضهم. دونك انا بور موا سي ان افونتاج. دبلوم بركة معناها ما عادش يكفي،
لازم ابار الدبلوم يكونوا عامل فورماسيونات سيرتيفي داخل في الفي اسوسياتيف تعمل معناها برشا ديستاجات كي انت صاحب مؤسسه تجي تشوف دبلوم منا يعني الانسان هذا حاجتي بي معناها باش يزيدني حاجه بلوس كي نشوف اني عامل استاجات معناها ديجا يبدا فاهم شويه الخدمه مش ازيرو كيما واحد ما عمره ما داخل حتى استاجات مش كيما عبد معناها خارج جوست دبلوم بركه اللي يعرف جوست اوراق معناها ماهوش اكتيف في الحياه. نحن عندنا لا ميم ديبلوماسيون اما فما حاجه باغ اكزومبل انا في الفي اسوسياتيف شويه بريزيدون دا كلوب كونتاكتي برشا نخرج في سبونسورينغ نعرف كيفاش ترافايون ايكيب انا نحب برشا ترافايون ايكيب خاطر علاش ايدي واحده ما عادش تكفي تو مش تتلهي بالهارد سكيلز تنسى السوفت سكيلز لازم تقوي السوفت سكيلز الفي اسوسياتيف حاجه لي ستاج فوكس بوب كما كنتوا تسمعوا دونك فما شكون حكى على الكوم فما شكون حكى على لي زاكتيفيتي لي كلوب كما باش تحكينا بعد مدام سلمى بن سعيدان فما شكون حكى على لي ستاج واهميه كونه يكون الطالب مش كان تكوينه نظري تيوريك وانما زاد يكون عنده تجارب دي ستاج يسهلوا له بعد لاكسي للسوق نتاع الشغل فما شكون حكى على لي سوفت سكيلز. انتوما كالعاده باش نعمل معكم بروميير تور دو تابل نبدا معك فراس شنو اللي يخلي ان ريكروتور يسانتيريس للبروفيل نتاعك انت دون غيرك؟ باهي هو كي نسالوا الكيستيون ذي نسالوا شنو هو ريكروتور يحب في عبد يحب يدخل يخدم عنده. ان ريكروتور جينيرالمون يحب انه العبد اللي يدخل يخدم عنده باش يكون عنده برودكتيفيتي طالعه باش يشارك في باش يدخل اكثر فلوس معناتها من الاخر هذيا الكونكلوزيون الكبيره نجم نقول النظره الراسماليه الفاحشه مش راسماليه اما تنجم تزينها تنجم تقول بيان سور باش يخدم اكثر وكل شيء اما فينالمون سي سا معناتها دونك عبد انه يكون برودكتيف اكثر عبد انه يكون عنده اكسبيريونس بيتيتر براتيك في الدومين هذاك اي فينالمون بيتيتر ينجم يكون يقرب له معناتها ولا حاجه كيك اون سي جامي اما جينيرالمون عبد باش يدخل يخدم ان ريكروتور بلوتو يلوج على جوست برودكتيفيتي طالعه عبد اي كابابل باش يخدم الخدمه اللي باش تعطالو معناتها الريكروتور مش باش يقعد يفورميه برشا ماذا بيدوب ما لو بلوتو بوسيبل كي يدخلوا يدخل يخدم طول. ساره Moi, je vais parler de mon propre domaine, qui est le droit public. هوني في الفاك هي الحاجه بيه فما ياسر côté pratique. On en a vraiment besoin du côté pratique fait droit, c'est-à-dire on fait des cliniques juridiques sur des thèmes surtout à la chaîne internationale. Par exemple, on a fait un projet de la clinique juridique. L'ONU était un moulin avant, c'est-à-dire il y a des inconvénients et tout. Voilà. Et on a fait l'an dernier, on a fait une simulation de l'ONU et j'ai présenté un organe qui est l'organe des droits de l'homme. Et on fait aussi, on assiste à des colloques, ça nous aide des colloques في d'autres facs في تونس. Donc نعرف des contacts والعباد نجم تعرف كيفاش تحكي la façon comment tu vas poser la question et tout. Et voilà, le côté pratique est super important. Et aussi, je trouve que la compétence, ça dépend de la compétence. Dis-moi là, est-ce que l'abd est compétent ou la mouche compétent? Est-ce que l'abd est يعرف comment il répond, la façon. Voilà, en gros. وائل انا موافقهم في اللي يقولوا فيه الكل بور اون فوا داكوردو. احنا في الايكونومي احنا عندنا سكون ابيل لافونتاج كونكورونسيال معناها انك انت عندك دو بروفيل دو جون ديبلومي اليوم شنو اللي يفرق ما بيناتهم. نرجعوا بشويه بالتوالي قبل حكينا على لي سيرتيفيكاسيون ينجموا يكونوا لافونتاج كونكورونسيال. لي ستاج اللي حكاوا عليهم الزملاء قبيليك كيف صحيحه انك تكون عندك اون اكسبيريونس بروفيسيونيل طون ميو ديك نتصور اكثر افونتاج مي سينون يلزمك زاده تكون عامل اون اكسبيريونس اسوسياتيف. يلزم مش معناها لازمتك اوبليجي اما الحقيقه في البروفيل نتاعك سي ان غران بلوس. اليوم غدوه كي تقف انت قدام ريكروتور وتعرف انت كومون تو ميتر اون فالور تعرف لي كاليتي نتاعك تعرف كيفاش تبيع روحك بلغتنا نحن هذاك نتصور سي ان تري غراند افونتاج. طبقت علينا لي كور اللي قاعد تاخذ فيهم في الافونتاج كونكورونسيال والافونتاج كومباراتيف. سيرين بالنسبه لي انا سي الفيت دو سافوار سو فوند خاطر تنجم تكون جوغ انا وعبد اخر انا لو ميم ديبلوم لي ميم سيرتيفيكا وكل اما اتس اول اباوت سيلينغ يور سيلف معناتها نعاودها لي اتس اول اباوت سيلينغ يور سيلف معناتها كيفاش تبيع روحك. فهمتها حلوه كي ترجمتها. ميرسي عايش. دونك سي جوست كو انت تو تمي ان فالور بارابور ا اون اوت بيرسون معناتها تحكي على تي بروبر فورس اي فيبليس يو بين هامبل يعني être humble فوالا
voilà, تحكي على tes tes propres compétences techniques, tes formations, ton propre caractère à toi. Et avec quelque chose, ça va différencier par rapport à une autre personne. Donc, بالنسبة لك أنت الكوم مهمة برشا كيفاش توصل الصورة للريكروتور على le profil نتاعك. حتى même ta propre présentation, genre ta position, intonation نتاع الصوت نتاعك, genre في الريكروتمون il se focalise ياسر على les tout petits détails. Donc هذوكم they do really matter a lot. They do really matter a lot. دونك هذا مش بي بي سي تسمعوا فيها مازلنا في فروم يونيفرسيتي وباش ناخذ راي مدام سلمى بن سعيدان خاطر parmi les points اللي تذكروا توا هو أهمية la vie associative ou les clubs في الكورسوس يونيفرسيتير. انت vous êtes responsable de la vie estudiantine في l'IHE زيادة على كونك responsable département gestion. بالنسبة لي شخصية الطالب يظهر لي مهم جدا كوني تكتمل مع لي زاكتيفيتي انكس غير القرايه برك. صحيح شخصية الطالب عندها أهمية كبيرة عند المشغل، وأنا يظهر لي سؤال هما معناتها باش يقدموا روحهم للشغل. أنا نعكس السؤال، شنو هو يطالب المشغل، شنو هو طلباته؟ المشغل طالب مش دبلوم بركة، لكن عنده حاجات أخرى. في l'enseignement supérieur كان التيوري et صارت réforme السنة au niveau du ministère. Il n'y a pas que معناتها côté théorique. ركزوا على 3 نقاط، وإحنا الحمد لله في الياشو عندنا توا قرابة 4 سنين مركزين عليهم النقاط هذوما. هما savoir faire et savoir être. Alors savoir هو البروغرام الموجود في اللي فاك الكل، لكن عندنا une partie في les options. Et les options اللي اخترناهم يخصوا directement l'entreprise et le marché d'emploi. باش ناخذ exemple في les options اللي خديناهم pour le marché financier au niveau de la bourse. Alors pour application de ça, nous avons savoir-faire عندنا salle de marché. معناتها les étudiants يدخل في salle de marché en temps presque réel وياخذ نعملوا له comme un jeu gestion de portefeuille et ويبيعوا ويشريوا avec un budget de 10 000 dinars. Et à la fin, on va trouver donc les gagnants qui ont réalisé le plus-value. Par exemple, au niveau de logiciels aussi de comptabilité, etc. ركزنا aussi au niveau de savoir-être. على خاطر لازم عندهم ثقة في النفس les étudiants. لازم يعرفوا gestion de conflits. En d'autres termes sur les soft skills. خاطر حسب الخدمة اللي باش يخدمها يطلب حاجات معناتها يطلب مهارات في بالضروره الحاجات النظريه اللي يتقراو في الجامعات. صح مدام سلمى بن سعيدان، باش نواصل معك داير على لا سومين دو لونتربرونيا خاطر لو تيم اللي باش نحكيو فيه تو دو سويت ابري نحكيو على لونتربرونيا في تونس. جايه لا سومين مونديال دو لونتربرونيا ويظهر لي ماهيش باش تتعادى هكاك في الياشو. Au niveau de l'entrepreneuriat, زاد ماخذة حظها في l'IHET. فما des matières donc au niveau de l'entrepreneuriat. Au niveau de deuxième année يقراوها الأولاد. Donc فما culture d'entrepreneuriat. وزدنا عليها الpratique et préparation et accompagnement des étudiants au niveau des clubs. Enfin au niveau عندنا incubateur. Et nous avons aussi d'autres activités au niveau de l'entrepreneuriat social اللي حكيت عليهم سيري. Alors, la semaine d'entrepreneuriat donc, a été organisée par les étudiants, par les clubs. Et nous avons plusieurs thèmes, donc entrepreneuriat au féminin, entrepreneuriat social, entrepreneuriat et l'exportation. On aura donc la visite de PDG de CEPEX. Et aussi, donc, on aura la visite de l'API qui va donc expliquer davantage. خاص les étudiants à l'IHE. Donc, هذوما دونك باش يكونوا على هامش لا سمان مونديال دو لونتربرونيا. الحدث وقتاش باش يكون؟ خاطر لا سمان هي من 18 ل 24 نوفمبر 2019 بالنسبه لليفينمون هذايا. à partir de lundi prochain du 11. واضح. شكرا ليك مدام سلمى بن سعيدان. الاولاد باش تقعدوا بهذايا على خاطر باش نحكيو على لونتربرونيا بعد شويه. واصلين معاكم في فروم يونيفرسيتي من لياشو. From University. From University.
مازلنا معكم في فروم يونيفرسيتي اليوم فروم IHE بما أننا موجودين في IHE تونس في بلاس باستور هوني في تونس العاصمة. مازالوا معنا نفس الوجوه النيرة اللي بدينا معهم، سارة، فراس، سيرين ووائل. جاب حذنا سي معز الجودي، غني عن التعريف لكن نعرف به اللي هو اكسبير اون غوفرنانس. هو زاد يقري في IHE، يقري بزنس بلان، يقري استراتيجي، يقري غوفرنانس ويقري فكرني مانجمنت دي ريسك. يعطيك الصحة. دونك سي معز باش نحكيو على الانتربرونيا. اون فيت يمكن سي لو مو كلي نتاع ال10 سنين الاخرانيين في تونس. بوتيتر من 2011 لليوم نحكيو برشا على الانتربرونيا، نحكيو على كل ما هو بعث مشاريع بالنسبة للشبان، ومش كان للشبان خاطر الشباب في الاخر مش كان بالضرورة بالعمر. في اللي نحكيو فيه هذايا الكل معز نحب نعمل ان ايتا دي ليو وين احنا بالضبط في الانتربرونيا. الوليدات اللي حاضرين معنا اليوم واللي موجودين معنا داير واللي تنجموا تشوفوهم في الفيديو، تحيه لمحمود بن موسى في الاخراج على الديجيتال على فروم يونيفرسيتي لاباج والا على لاباج اكسبريس اف ام. الوليدات هذوما اذا كان يحب غدوه يخرج باش يبعث مشروع والا ينجم يكون هو ديجا توا عنده لا ستارت اب نتاعو اللي قاعده تمشي اون كور، شنو اللي يستنى فيه معز؟ والله يساو الحاجة يعطيكم الصحة في هالبادرة الطيبة هذيا. يفو دوني لا بارول او جون، معناتها هذه فرصة باش الشباب يسكسبريم و ميم طون شباب متكون وشباب واعي وشباب عنده افاق وشباب حشنا بيه يقعد في تونس. معناتها يفو فيكسي لا جونيس تونيزيان في تونس. اليوم تعرفوا عندنا مشكلة نتاع ايفازيون معناتها دي سيرفو ولا فويت دي كومبيتونس تونيزيان. دونك اليوم كيفاش نخليو الشباب نتاعنا يقعد في بلاده خاطر حشنا بيه باش يكمل يبني بلاده ويكمل يطورها. بالنسبه للانتربرونيا معناتها سي اون تيماتيك كي فريمون تري امبورطونت. احنا نقريوها برشا معناتها في اليونيفرسيتي تونيزيان في IHE. معناتها سي لان دي اكس ماجور في لي بروغرام اكاديميك اي لي بروغرام دو فورماسيون هنا. اون ميم طون يستنى معناتها اجابه على سؤالك ديريكتومون وليد. معناتها الجون معناتها الشباب التونسي يستناو فيه برشا حاجات، يستناو فيه برشا حاجات، لكن حاجات ما همش خايبين، حاجات باهين بالعكس معناتها تحديات كما يقولوا. على خاطر تعرف انت في استراتيجي ديما نعملوا سكون ابل اناليز سوات. الاناليز سوات نشوفوا معناتها نعملوا ندوبل اناليز انترن اكسترن، نشوفوا كما يقولوا لي فورس اي لي فيبليس ونشوفوا لي اوبورتونيتي لي ميناس. دونك في l'environnement il y a toujours des opportunités, il y a des menaces aussi. هذاك علاش نقريو le management des risques pour voir un petit peu identifier les risques, établir ce qu'on appelle des cartographies des risques et معناتها concevoir une stratégie suivant les risques identifiés. Les opportunités معناتها ديما موجودين et il faut saisir les opportunités tout en prenant en compte les menaces. هذا اش ننصح انا الشباب التونسي. ما نحبوش، سامحني باش نقول كلمه هكا نستعملوها برشا، نحب نحكي بلغه الشباب. ما لازمش الشباب يوهق كما نقولوا نحن بالعاميه، يوهق معناتها يوحل يتبلوكا يستصعبها. لازم ديما يعرف في العالم كيفاش الامور تصير، انه ديما يا دي زوبستاكل. شوفوا انتم جاك ما معناتها لونتربرونور نتاع الي بابا اللي هو سي لان دي بلو غران سيت اليوم في العالم. جاك ما يقول لك انا حياتي سي اون سكسيسيون ديشيك. معناتها ملي بديت نحب نخدم ماكدونالد صب سي في نتاعو في ماكدونالد معناتها حتى السيرفور ما قبلوش، فهمت؟ قعد معناتها فك لي زيشيك يقول لك جي ابري مي لي زيشيك جي توجور اسيي دو سيزير لي اوبورتونيتي اللي نجم يتوفروا في المارشي اللي لقيت معناتها لوبورتونيتي دو فير ان سيت ويب معناتها دو كوميرس الكترونيك دو لو دوني كيلكو بارتيكولاريتي دو بوفوار معناتها سو ديفلوبي لاتسو. دونك الشباب التونسي انا نقول له راك عندك ان انفيرونمون، l'environnement هذايا فيه des menaces, فيه des opportunités. Il faut faire ton analyse SWOT, il faut identifier les menaces, il faut identifier les opportunités وتتوكل على ربي كما يقول. دونك فما دي زوبورتونيتي، فما برشا فرص، لكن فما زاده برشا عراقيل اللي هما ينجموا يكونوا دوردر مثلا الاداره العموميه، التمويل وغيره من المشاكل. انا نحب نعمل ان تور دو تابل، ان بروميير تور دو تابل. ما نعرفش شكون يحب يبدا يحكي لنا شويه على تجربته مع الانتربرونيا. ديجا اسكو وائل حاضر باش يبدا يحكي؟ عندك تجربه في الانتربرونيا، عندك النيه كونك نهار من نهارات تبعث المشروع نتاعك وائل؟ النية موجودة هذيك، وانا النية طيبة موجودة بحول الله لاباس. انا شو سيرتين اللي توتار باش ندخل في الانتربرونيا و جو في بروندر دي ريسك. اليوم نحكيو على اللي موجودين دي زوبورتونيتي وان انفيرونمون فافورابل للانتربرونيا اتسيتيرا. هذا الكل به،
اليوم المشكله مش في الكوا، اما المشكله في الكومون. اليوم التونسي لو جون تونيزيان عنده مشكله في البريز دو ريسك، ما تربيش على البريز دو ريسك. احنا قبل الثوره مستنسين مشينا في ريتم ترانكيل على الاخر، ما فماش ريسك، مسمار في حيط كاللغه هذيك الكل. اليوم سي بيان بدينا نتحركوا. اليوم لاكس نتاع العشر سنين الاخرانيين كما قلت انت وليد هو لونتربرونيا، كيفاش نحضروا لو جون ديبلومي ولا ميم با ديبلومي كيفاش هو ياخذ ريسك ويهبط سور تيران ويكون انتربرونور هو. كما قلت انت زاد المشاكل اللي يلقاهم التونسي دوردر فينانسي معناها هذه الاولى الحقيقه. اوكي صار تفعيل نتاع القانون ستارت اب اكت اللي هو باش يعاون بالكدا، اما اليوم ما نكذبش عليك مانيش قاعد نشوف فيه، مانيش قاعد نشوف في لي جون اليوم. احنا رانا وليد عندنا برشا افكار لي جون، برشا افكار، اما انك انت تفعل الافكار هذوما سور تيران وين تصير المشكله. التونسي اليوم يقول انا كيفاش نبدا، منين نبدا، علاش فلان هاو مشى وقفوا في الاداره، الاخر على تمويل في البنك هزوه جابوه برشا مرات. دونك الحقيقه سور تيران اوكي سور لو بلان تيوريك بارفي 10/10 احنا امريكا، اما سور تيران عندنا برشا مشاكل. ما تراش اللي وائل، ما تراش اللي يمكن يلزم زاد شويه وقت؟ مثلا حكيت على ستارت اب اكت، لي ستارت اب مش في نهار وليله اللي باش تولي معناها اون ليكورن، معناها يلزمها برشا وقت ويلزم شويه صبر وشويه خدمه، بوتيتر اللي تنجم تعطي النتائج نتاعها بعد عامين 3 5 10. ما نعرفش شنو راي اللي حاضرين هنا. شكون سيرين؟ Anna, j'en fais partie d'une organisation qui vise l'entrepreneuriat social. Ça fait 2 ans qu'elle fait ça. Donc, le main idea, c'est qu'elle aide les jeunes étudiants à créer des startups et les mettre à 10 سنين يمكن أكثر. Genre, c'est une compétition, tu as sur 3 étapes. La première étape, elle est en campus programme. C'est que les équipes, on recrute des équipes qui ont des idées de projet, on les forme. Tout ce qui est financial plan, business plan, public speaking, one-to-one sessions, Q&A sessions, هذاك الكل on va les former باش من بعد genre كل équipe تطلع من أي université فيها l'organisation تطلع للregionals اللي هي elle va avoir face à d'autres équipes اللي هما باش يشاركوا معاهم. dès que أي équipe تربح في الregionals يمشيوا durant un stage de 6 semaines في الفاك اللي هي تبع l'organisation هذيا. يزيدوا يفورميهم اكثر. ils vont choisir 6 équipes اللي باش يشاركوا في الفاينل كومبيتيشن اللي هي في نيويورك. دونك معناتها ce qui est bien c'est que ils vont avoir plein d'acquis باش يتعلموا برشا حاجات واللي هي معناتها من رايي انا انه توا لي زورغانيزاسيون elles jouent un rôle très important في الانتربرونيا. سيرين في الوضعيه هذه اللي انت تحكي فيها في الجمعيه نتاع الانتربرونيا سوسيال، اكيد مش الناس الكل باش يخلطوا يتعداوا ويمشيوا للنهائيات معناها الاقليميه ومن غادي للعالميه. الناس اللي جوست يعملوا معاكم لا فورماسيون اللي يحضروا على دي سيسيون وغيره كي يخرجوا بعد للعالم لو موند ريال، شنو يكون شنو يلقاو غيالمون؟ اسكو الفورماسيون اللي عملوها معاكم ولا لاكومبانيومون اللي عملوه معاكم toutes les formations, que ce soit l'équipe ربحت ولا ما ربحتش, ils vont avoir des formations qui sont certifiées. متفقين، لكن من بعد على أرض الواقع كيفاش يكمل هو في مشروعه؟ كيفاش يكمل؟ il y a plusieurs organismes اللي نجم se représentent فيهم، يقدم لي دو بروجي نتاعو ومن بعد يشوف ان موين دو فينانسمون. كان ما نجحش في الاورغانيزاسيون نتاعي انا مثلا انا فيها يمشي لاي اورغانيزاسيون اخرى معناها. فراس باهي انا الحظه بس قول حظه بيه ولا خايبه، ما عندي ايدي خايبه على لونتربرونيا. اول حاجه في لي فاكولتي مانيش نحكي جوست على هاشتي معناتها الكل كي نقريو على لونتربرونيا نعطيو ايماج ياسر طياره لونتربرونيا لازم تعملها وتولي يور اون بوس وكل شيء وليدي تبيع روحها وكل. اور كو ريالمون سي با سا. في تونس باغ اكزومبل 9 على 10 ستارت ابات يفايتوا يفلسوا سي بون. دايور مش كان في تونس، اي مش كان في تونس. على شيل جلوبال ان انتربرونور باش ينجح في اللي الاولى نتاعو البورسنتاج انه باش ينجح في اللي الاولى نتاعو سي 2%. ما نحضروش بوتيتر لي زيتيديون على قداش الانتربرونيا تنجم تكون بوتيتر لون اللي كيما نقولوا تنجم تكون صعيبه على الاخر والشيء هذا الكل. مش الناس الكل تنجم تكون دي انتربرونور معناتها هذايا فاكت نجم نقولوها، خاطر مش الناس الكل عندها البوفوار باش انها تستحمل ستريس والشيء هذاك الكل. بيان سور نشجعوا الناس الكل باش تجرب الانتربرونيا. ديجا ان 2014 كان مانيش غلط جاي واحد اسمه جوردن بيترسون هذايا كنديان يقري في تورنتو و بسيكياتر معناتها
تلم مع واحد اسمه ديل ريس هذا عمل ستارت اب حلت في 160 بلاد تعلم العباد يخلقوا دي ستارت اب لهم هما معناتها تعملوا تسكي لانكوباسيون تاع ستارت اب نتاعهم شافوا لي بروفيل نتاع العباد لي زونتربرونور هذوما انهم اللي فيهم اللي نجحوا وانهم فيهم اللي فشلوا يلقاو انه اول حاجه الماجوريتي فشلت مالوغوزمون وسي لوجيك فينالمون مالوغوزمون الماجوريتي فشلت واللي نجحوا عندهم حاجات اون كومان بيناتهم باغ اكزومبل تلقاهم جينيرالمون عباد كي سون بلو كرياتيف تلقاهم عباد مانيش تقول ابت باش ياخذوا دي ريسك اما ما يتبعوش نيسيسيرمون لي لوا الموجودين ما تلقاه سم تايمز بريكس ذا لو زي فوالا معناتها مش الناس الكل تنجم تكون دي زونتربرونور يمشي ضد التيار في بعض الاوقات اي فوالا اي لازم كي تتحط في ياسر صعيبه انتربرونوريال انا باش ناخذ راي معاذ على خاطر اللي كان يقول فيه فراس زاد فيه برشا حقيقه وفيه زاد من اللي كان يحكي فيه وائل قبيله اللي يقول احنا تربينا انا ما ناخذوش لي ريسك دونك بوتيتر هذا اللي يخلي فما اون باريير اليوم اون باريير بسيكولوجيك معاذ انا حبيت نجاوب فراس هو سي ان جون معناتها il est franc c'est bien d'être franc de dire les choses comme elles sont شو l'échec fait partie de l'entrepreneuriat معناتها l'échec حاجه لازمنا نتعلموا منها وفما les plus grands entrepreneurs معناتها الباركور نتاعهم c'est une succession d'échecs mais comment apprendre de l'échec c'est pas معناتها وقت اللي نقريو l'entrepreneuriat مش مسألة on essaie d'embellir هكا فهمت on essaie aussi de donner l'envie aux jeunes de faire de l'entrepreneuriat. Après, c'est par rapport au fait qu'est-ce que je peux réaliser, qu'est-ce que je peux faire, quelle est mon envie, quel est mon degré de ténacité, قداش نجم نشد قداش نكبش معناتها l'endurance نتاعي هذاك هو المهم il faut tenir bon نكمل بهذه وليد un exemple très pratique Lindsay Owen Jones c'était le patron de Nokia تعرفوش قبل ما تعمل نوكيا التليفونيش كان تعمل في les rouleaux de papier toilette معناتها ça n'a rien à voir avec la technologie Lindsay Owen Jones il a pris un risque énorme معناتها de faire de l'entrepreneuriat et de transformer Nokia وهذا التكنولوجيا وقت اللي لي بورتابل مازالوا considérés comme des petits gadgets وقال لهم هذه حكايه فارغه معناتها ça marchera jamais فهمت وبعد معناتها c'est le carton وبعد شد لوريال et pour lui معناتها l'échec et la prise de risque en même temps, c'est ce qui définit l'entrepreneuriat. كيك صح معاذ الجودي ceci dit صحيح اللي فما وقت اللي نقريو لونتربرونيا بوتيتر فما برشا عالم وردي نحطوا فيه الوليدات اللي يقراو من بعد يمكن كي يخرج يلقى حاجه مختلفه لكن هذا زاد سافي بارتي دو جوب سافي بارتي من لو ريف ككل وكيما كان يحكي معاذ انت وقداش باش تكبش باش تنجح الفكره نتاعك حكي على دي سكسس ستوري كيما نوكيا وغيرهم احنا باش نحكيو على دي سكسس ستوري هوني من اللي يشو بعد شويه From University. واصلين معكم في اخر جزء من From University From EHE اليوم موجودين في EHE تونس حاضرين معنا مدام احلام الوافي اللي هي ريسبونسابل ريكروتمون في EHE مرحبا بك مدام وافي حاضرين معنا زاد زوز من الطلبه نتاع EHE اللي قراو هنايا واليوم قاعدين يحققوا في نجاحات كل واحد في القطاع نتاعو نبدا بياسين لونيس اللي هو كادر كوميرسيال دون اون مولتي ناسيونال مرحبا بك انيس مرحبا بك ياسين مرحبا عايش وانيس رحب بك دونك انيس زروق عندك ان اتوليي دو ماروكينري تعمل دي كادو دافير مرحبا بك وباش ناخذوا اكثر تفاصيل على التجربه نتاع كل واحد فيكم باش نحاول نحكي على الفورماسيون نتاعكم هنا في الEHE الى اي مدى ساعدتكم كونكم كي تخرجوا لو موند بروفيسيونيل تتاقلموا فيه ساعه وتلقاو رواحكم معناها في الثنيه صحيحه نبدا معك ياسين. L'avantage que j'ai eu في l'EHE, c'est que le contact prof-étudiant, il était très facile. Sachant qu'auparavant, j'étais dans une faculté étatique, du coup, le nombre, il était très élevé. Du coup, le contact prof-étudiant, c'était pas évident, sachant en plus, dans une amphi de 200 personnes, 150 personnes, et on avait un problème vraiment QLS. L'EHE, le contact prof-étudiant, c'était carrément, on était une famille. Donc le professeur, il nous connaissait un par un. Il savait les défauts et les avantages de chacun, les faiblesses. Du coup, on avait un vrai soutien par rapport au professeur. Donc,
اللي انت تقول فيه حسيته بارونتيز خاطر انا قريت في فاكولتي بوبليك وكبيره العلاقه ما بين الاستاذ والطالب اللي انا عشتها مختلفه على اللي نشوف فيه اليوم هنا في الي اش او، ولو حتى في السنوات الاخيره في تونس تبدلت زاد العلاقه ما بين الاستاذ والطالب، الحاجز اللي كان موجود في الوسط تحسه كانه بدا يمشي ويتنحى. ما نعرفش اذا كان هذه نفس التجربه نتاعك انيس. كيف نساند هو في الحكايه هذيا كيما حكى لو نومبر معناتها اقل، دونك لانفورماسيون توصل خير، فهمتني؟ الكونتاكت معناتها بينات لونسينيون وين معناتها خير برشا، ارتاح برشا، فهمتني؟ وكيما انت عشت كيما هو عشت في يونيفرسيتي بوبليك معناتها، فهمتني؟ دونك حاجه معناتها خير وكيما نقول بيرسوناليزي. ولا انيس انت شنو الفورماسيون نتاعك هوني؟ عملت ملول كونتابيليتي هوني، داكور، دوزيام اني تخوازيام اني، ومن بعد ماستر انجينيوري فينانسيير. يقول القائل من الانجينيوري فينانسيير، من الكونتابيليتي للانجينيوري فينانسيير للماروكينري اليوم ولي كادو دافير، شنو كيفاش تو فرانشي لو با؟ ساعه هو غرام من قبل، دونك الماروكينري معناتها غرام، فهمتني؟ ملي انا صغير مغروم من العائله من بعد كي كملت الفورماسيون هنا نلقى روحي معناتها ان شوا خذيته اللي هو شوا صعيب شويه كيما تعرف، فهمتني؟ دونك ان شوا اللي خذيته وكملت فيه دونك بالنسبه لك انت الغرام هو اللي هزك دونك قرايتك اون فان كونت من الاول عارف روحك اللي انت قاعد تقرا تحضر في روحك باش الغرام نتاعك من بعد تطبقه على ارض الواقع. اكزاكتومون. وهذا كيفاش عاونك فيه التكوين نتاعك لهنا؟ والله شو بون باش نقول اللي معناتها ما يقراش ما ينجحش، لا فهمتني؟ معناتها فما عباد نجحت اللي من غير قرايه، اما شنو بوتيتر تسهل لك الثنيه وتقصر لك الثنيه، فهمتني؟ دونك لا فورماسيون اللي عملتها انا معناتها الماستر والكل سهلت لي ثنيه، قصرت لي برشا حاجات وسهلت لي برشا حاجات معناتها، فهمتني؟ طوميو انيس زروق. باش نرجع لياسين، شنو الفورماسيون اللي عملتها هون ياسين؟ J'ai une licence en finance. من بعد عملت كيف un master en ingénierie financière. Et je travaille dans le même. Donc انت اليوم تخدم en tant que cadre commercial في نفس D'accord. Dans le même domaine, la finance, tout ce qui est commercial. Je suis dans la partie commerciale des TPE. Donc انت قعدت في نفس الفورماسيون اللي عملتها لهنا، et donc نتصور اللي الفورماسيون اللي عملتها في الي اش او عاونتك برشا. Tout à fait, oui, ça m'a vraiment beaucoup aidé. Ou surtout les formations que j'ai eues هوني عاونوني, ça m'a facilité beaucoup de contacts. C'est tout. الحمد به الحمد لله. عادة اللي نحكيو ديما اللي الفورماسيون في الجامعات في تونس يقول لك سي دو تيوريك، من بعد كي تخرج للعالم باش تخرج تخدم في لو موند بروفيسيونيل تلقى ان توت اوتر رياليتي. لقيتها هذه؟ Oui et non. L'avantage اللي لقيته هوني في الIHE كملت dès que j'ai terminé la partie théorique في الماستر نتاعي. الIHE عاونتني directement باش نلقى un stage de fin d'études où j'avais tout un panel, j'avais le choix de choisir entre telle et telle société ou l'entreprise. Ça c'était le plus qui m'a aidé par rapport à ma formation et par rapport à mon stage. يعطيكم الصحة أنيس وياسين، ونتمنى لكم برشا توفيق في حياتكم المهنية. تقعدوا معنا على خاطر معنا مدام أحلام الوافي اللي هي ريسبونسابل ريكروتمون، دونك هي اللي انتدبتكم هنا اللي يشو وباش نحاول نخليها تنتدبني أنا معاك. إذا كان جيت أنا نحب نعمل ماستر في الي اش او باش تقنعني مدام، خاصة كي تسمع دو سكسس ستوري قاعدين يحكيوا لهنا اللي التكوين نتاعهم عاونهم كونهم يمشيوا لبعيد في حياتهم المهنية. Avant toute chose, الساعة نحب نوضح un petit point وأنه moi aussi je suis une ancienne IHET. Donc ma formation a été faite ici. Je suis parmi les premières promotions de l'IHET. Donc j'ai eu mon diplôme ici. Je suis revenue un jour pour y travailler. Je suis aujourd'hui responsable du service recrutement. كيفاش باش نقنعك مانيش باش نبعد برشا على اللي قالوه الأولاد خاطر j'avoue que nous avons quand même des avantages concurrentiels par rapport au recrutement. من أهمهم مثلا le service stage. Donc وقت اللي يجي le moment des stages pour les étudiants, nous offrons une bonne panoplie de choix d'entreprises selon les spécialités اللي عندنا نتاع الماسترات. عندكم des partenaires? Oui, bien sûr. Donc nous avons des partenaires, des entreprises partenaires pour les stages.
Et bien sûr, par la suite, nous avons aussi une cellule d'embauche. Donc nous aidons les étudiants diplômés à intégrer les entreprises pour être recrutés. Ça, j'avoue que c'est un avantage par rapport à d'autres institutions. Donc déjà l'étudiant, وقت اللي تقول لك إجا أقرأ l'institut باهية ou formation de شنو bon tout ça se trouve presque un peu partout. Mais quand on promet à quelqu'un, on lui assure son stage de fin d'année, on lui assure également une intégration dans une entreprise de son choix évidemment et selon la formation تاعو, c'est quand même un plus. هذا بالنسبة pour les stages et le recrutement. معنا un autre avantage اللي هو نزيد نجم نستعمله كأوتي pour recruter اللي هو les stages pédagogiques. À part le stage de fin d'études, nous avons des stages pédagogiques. شنو الفرق؟ باش نقول لك. Donc stage pédagogique, c'est avec des universités internationales, donc des partenaires à l'échelle internationale qui acceptent nos étudiants pour une formation de quelques semaines. Donc comment ça se passe là-bas chez eux. Ils voyagent, ils sont à l'étranger, essentiellement en France. Donc un stage pédagogique donne un plus à un étudiant. Donc, il ne se contente pas de ce qui se passe à l'échelle nationale, mais quand même il a une idée et de ce qui se passe ailleurs. C'est grâce à nos partenaires qui sont à l'échelle internationale. أنيس كان تنصح اليوم الطلبة اللي قاعدين يسمعوا فينا في أي مجال كان ما بين اللي قاعدين يقراوا فيه اليوم وما بين غدوة شنو يستنى فيهم في لو موند بروفيسيونيل, شنو تكون نصيحة؟ والله بون نصيحة الخدمة, فهمتني, لازم برشا خدمة وبرشا صبر. الخدمة في القراية, الخدمة في القراية والخدمة من بعد, فهمتني. كان باش تحل وحدك, كان باش تلانسي روحك وحدك, فهمت شنو؟ شوية صبر شوية خدمة, فهمتني. بلادنا باهية فيها فلوس, الخدمة موجودة, فهمتني, الفلوس موجودة, فهمت؟ معناتها هذه رؤية وانا حبيت نقول حاجة اللي انا اول ما بديت الحاجة اللي دزتني هو اللي اشوتي في شنو اول مارشي عملته مع سي سلاح. دونك مع الفاكولتي مع الفاك معناتها دوما كملت الماستر. دونك اول كليون تاعك كانت الجامعه. وهذا يضر يسهل لك الثنيه على خاطر صعيب باش تلقى لو بروميير كليون. لو بروميير كليون اللي هو باش يحل لك برشا بيبان من بعد. كيف ياسين لو كان تنصح الطلبه اللي قاعدين يسمعوا فينا اليوم شنو تنصحهم؟ La persévérance, الصبر, surtout أنا j'avais une certaine manière de travailler. تمحريت لي محرز نخدم بذكاء, نعرف نقسم وقتي, de la persévérance, de la volonté. Il faut pas laisser tomber. Tu tapes pas une porte, 2, 3, 4, en fin de compte ça aboutit. Ne jamais se décourager et surtout الخدمة بتحريث لي. jamais. معناها مش لا كونتيتي تاع الخدمة. Exactement, c'est la qualité de الخدمة. تعرف كيفاش تقسم وقتك. Tout simplement, c'est très simple. Un peu de persévérance au cas où. Vous les baissez. يعطيكم الصحة. ياسين لونيس, cadre commercial في une multinationale ou un ancien de l'IHE. كيف un ancien de l'IHE اللي أول كليون تاعو كان l'IHE. أنيس زروق اليوم عنده un atelier de maroquinerie مختص في les cadeaux d'affaires. إن شاء الله بالتوفيق لكم الاثنين وبالتوفيق للي يسمعوا فينا الكل ويمكن قاعدين يخموا في مشاريع مستقبلية. علاش لا ينجموا يلقاو فرص كما كان يحكي أنيس. بلادنا فيها فرص, صحيح فيها برشا مشاكل, فيها برشا عراقيل, لكن فما برشا فرص اذا كان نعرفوا كيفاش نتعاملوا معهم نجموا نمشيو لبعيد. شكر لمدام احلام الوافي, ريسبونسابل ريكروتمون. جوست عندك ما تزيد. Nous avons instauré une nouvelle stratégie pour le recrutement. احنا سميناها étudier, travailler, payer. Donc احنا on recrute des étudiants حتى ما يخلصش يقرأ. Le jour où il sera embauché, on l'aide bien sûr pour avoir un poste. Le jour où il sera embauché, il paye ses études. Ceci est valable pour tous les étudiants qui veulent s'inscrire en master. Donc ils viennent, ils déposent leur dossier. إذا كان ما عندوش باش يخلص القراية نتاعو اليوم يقرأ على روحه ماستر وياخذ دبلومه, نعاونوه
بور لونغوش يلقى خدمه من بعد يخلص نتصور زاده مش فرد مره باش يخلص لا سيغا اشلوني بالضبط. يعطيك الصحة مدام أحلام الوافي. ما نعرفش كيفاش ينجموا يستغلوا الناس اللي تسمع فينا، كيفاش ينجموا يستغلوا الفرصة هي؟ والله يجيوا يتفضلوا بحذانا في الانستيتو في 3 شارع يوغرتا اميتوال فيل، دونك احنا الكلنا موجودين وون لي زاكوي ومرحبا بهم. يعطيك الصحة مدام أحلام الوافي. ياسين. Il y a une notion de diplôme de faculté privée, de diplôme d'un institut étatique, ça n'a rien à voir. Sachant que je n'ai pas trouvé aucun problème à trouver un emploi. MS Solutions m'a donné vraiment une opportunité une opportunité énorme. A tenu l'occasion, la chance, et ben on a persévéré. Donc la notion un diplôme privé ou étatique, vraiment, on met de côté parce qu'en fin de compte, c'est la personne elle-même, la volonté, le profil de l'étudiant. Voilà, c'est ça qui va déterminer un étudiant ou d'une personne à une autre. يعطيك الصحة ياسين. بكم نكونوا كملنا الحلقة نتاع اليوم من فروم يونيفرسيتي. شكر كبير لهشام بن عمارة في الإخراج. في الديجيتال كان معنا محمود جاسر عيد كذلك معنا. تحية لرياض بن مرزو اللي هو اللي أطر المشروع ككل. وليد برحومة سعيد جدا بمرافقتكم في فروم يونيفرسيتي اليوم من إياشون. نتقابلوا إن شاء الله الجمعة الجاية في جامعة أخرى. نحب نقدم تحية للوليدات اللي كانوا معنا لي ستوديون اي ستوديون دونك سيرين وائل سارة وفراس. يعطيكم الصحة. زاد كان معنا سي هشام النواعري أستاذ في الإعلامية هوني في الياش او، وكانت معنا كذلك مدام أحلام الوافي ومعزل جودي زاد من الياش او. نتقابلوا إن شاء الله الجمعة الجاية في الأمان وباي باي.